مرحبا بكم في اول فيديو ديال الماناجمنت استراتيجي ديال الايسيس اللي غادي نشرحوا فيه لو كور ماجسترال ديال الاستاذه مباركه بوهويلي اللي كاينه في لافاك ديال ابن زهر ايت ملول. ان شاء الله غادي نطرقوا لكاع المحاور اللي غادي يكونوا في ليكزام هذا العام، يعني داكشي علاش غادي نختصروا. على بركه الله غادي نبداو باول شابتر اللي هو جينيراليتي سور لا استراتيجي دونتربريز. اول محور غادي نشوفوه بخصوص هذا الشابتر غنشوفوا لي ديفيرون ديفينيسيون ديال لا استراتيجي. هنا مذكورين 3 ديال لي ديفينيسيون. اول واحد كيقول la détermination des buts et objectifs à long terme d'une entreprise، يعني هي مجموع من الاهداف والغايات ديال واحد لونتربريز اللي كنحددوها سور لو لونغ تيرم، يعني على المدى البعيد. الخطوه الثانيه اي لو شوا دي زاكسيون، يعني كنختاروا لي زاكتيفيتي، كنختاروا دوك الانشطه ديال هاد لونتربريز. اخر حاجه اي لوكاسيون دي ريسورس نيسيسير بور لي زيتياندر، يعني كنوفروا دي ريسورس نيسيسير، كنوفروا دوك المصادر الضروريه بور لي زيتياندر. علاش كنوفروهم؟ باش نحققوا دوك لي بوت اي لي زوبجيكتيف اللي كنا حددنا في الاول. il s'agit donc un processus consiste à، يعني هذه الديفينيسيون كيتكون من 3 ديال النقاط وضحتهم البروف هنايا. اول نقطه فيكسي دي زوبجيكتيف ا لونغ تيرم، يعني كنحددوا دوك الاهداف اللي بغينا نحققوا في المدى على المدى البعيد. النقطه الثانيه choisir le plan d'action adéquat permettant de les atteindre، يعني خصنا نختاروا واحد لو بلان داكسيون، خصنا نختاروا واحد المخطط يكون ملائم، يكون ملائم et permettant de les atteindre، يعني يعاوننا باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف اللي كنا فيكسينا في الخطوه الاولى. اخر حاجه allouer les ressources nécessaires afin de concrétiser le plan d'action، يعني خصنا نوفروا لي ريسورس نيسيسير، يعني نوفروا المصادر الضروريه. علاش؟ afin de concrétiser le plan d'action، يعني باش نقادوا واحد لو بلان داكسيون. في الخطوه الثانيه كنا شفنا choisir لو بلان داكسيون، يعني نختاروا داك لو بلان داكسيون اللي غادي نخدموا به. في الخطوه الثالثه فاش كنوفروا دوك لي ريسورس نيسيسير كنقادوا هاد لو بلان داكسيون، يعني كنبداو فيه الخدمه. يعني كما شفتوا هاد لي 3 بوين اللي ذكرت البروف هنا راه هي بحال قلتو كتشرح داك الديفينيسيون اللي شفنا في الاول. اول حاجه قلنا نفيكسيو دوك لي زوبجيكتيف سور لو لونغ تيرم، ثاني حاجه كنختاروا داك لو بلان داكسيون اللي غادي نخدموا به واللي غادي يعاوننا باش نحققوا دوك لي بويت اي لي زوبجيكتيف. اخر حاجه هي انا نوفروا دوك لي ريسورس نيسيسير باش نقادوا داك لو بلان داكسيون نبداو فيه الخدمه. دابا غادي نشوفوا الديفينيسيون اللي كاين من بعد ديال ديسرومون. قال لك لا استراتيجي اي لونسومبل دي زاكسيون سبيسيفيك، يعني لا استراتيجي هي مجموع من الانشطه اللي كنحددوها دوفون بيرميتر داتيندر لي زوبجيكتيف لي بوت اي لي زوبجيكتيف، يعني هاد لي زاكسيون او لا لي زاكتيفيتي سبيسيفيك كتعاوننا باش نحققوا دوك لي بوت اي لي زوبجيكتيف. هادوك لي بوت اي لي زوبجيكتيف اون سانسكريفون دون لو كادر دو ميسيون، يعني كنا كتبناهم او حددناهم في واحد لو كادر، يعني حددناهم في واحد الاطار ديال المهام ديال الشركه وفي واحد لو كادر دو لا بوليتيك جينيرال دو لونتربريز، يعني في اطار السياسه العامه ديال الشركه. هادشي اللي كيقول ديسرون الكونسيست اون دو شوز، يعني بحال قلتو هاد الديفينيسيون كيتكون من 2 نقاط اساسيه. النقطه الاولى ابريسيز لي زاكتيفيتي سبيسيفيك دو لونتربريز، يعني خصنا نحددو دوك الانشطه ديال هاد الشركه. سيتادير يعني دي زيكزامبل عطاتهم البروف هنا بحال لي كوبل مارشي برودوي و تريبل برودوي مارشي تكنولوجي sur lequel l'entreprise concentrera ses efforts، يعني هنا التكنولوجيا اللي غادي تركز عليها الشركه في الجهود ديالها اللي غادي تعطي فيها اكثر. من بعد النقطه الثانيه ابريسيز لو مود دي ديفلوبمون كي سورا اوتيليزي، يعني كتحدد داك النمط ديال التطور اللي غادي تستعملو، اش من نمط في لو ديفلوبمون اللي غادي تستعمل هاد الشركه واللي غادي يواتيها. نشوفوا دي زيكزامبل. اول حاجه ليكسبانسيون اون فوليوم، يعني توسع في الحجم. اول حاجه تقدر تفكر فيها هي التوسع في الحجم. اولا
تستعمل ليكستونسيون جيوغرافيك، يعني الاطاله الجغرافيه، يعني بحال توسع في المساحه ديالها. او لا ديفيرسيفيكاسيون دي برودوي، يعني تتابع، يعني دوك لي برودوي اللي كتعرض خصهم يكونوا مختلفين، يكون عنده واحد تحط دي برودوي اللي كيتميزوا بالاختلاف. و ا كونترير لا فوكاليزاسيون سور اون اكتيفيتي، يعني الا ما درتش لا ديفيرسيفيكاسيون دي برودوي تقدر دير لا فوكاليزاسيون سور اون اكتيفيتي، يعني تركز غير على واحد لاكتيفيتي، يعني تركز على واحد النشاط اللي كتشوف راسها غادي تعطي فيه اكثر وغادي تقدم فيه اكثر وغادي تجني فيه ارباح اكثر. الديفينيسيون ديال مايكل بورتر واللي هو الاخر قالك سيت لا استراتيجي هي c'est l'art de construire des avantages concurrentiels durablement défendables. يعني لا استراتيجي سي l'art، يعني هي واحد الفن دو كونستروي، يعني واحد الفن كنبنيو به دي زافونتاج كونكورونسيال، يعني ميزات تنافسيه. نعطيكم واحد ليكزامبل غادي تفهموا فيه اكثر هاد لي زافونتاج كونكورونسيال. شنو معنيتها؟ انها تكون عندنا واحد لافونتاج كونكورونسيال عن طريق بحال دابا باغ اكزومبل واحد السيد كاين عنده اوتيل في مراكش، واحد السيد اخر كاين عنده واحد لوطيل في اكادير. شنو هي لافونتاج كونكورونسيال هنا؟ داك السيد اللي كاين عنده لوطيل في مراكش عنده واحد لافونتاج كونكورونسيال اللي هو مراكش مدينه سياحيه اكثر من اكادير، يعني كيجيو ليها السياح اكثر، يعني غادي يجيو عنده لي كليون اكثر في مراكش بالمقارنه مع اكادير. سي ان افونتاج كونكورونسيال. اولا يعني عفوا نعطيكم اكزامبل واحد اخر. باغ اكزومبل جوج ديال لي زوتيل كاينين في مراكش. لوتيل الاول كيتميز عنده في لي بري مثلا كتباتو فيه 200 درهم الليله، باغ كونطخ لوتيل الثاني كيحسب 300 درهم الليله. لي كليون هنايا غادي يشوفوا داك الثمن اللي طايح وغادي يمشيو ليه، يعني سي ان افونتاج كونكورونسيال سور لي بري. عاوتاني يقدر لي تكون واحد لافونتاج كونكورونسيال ديال لي سيرفيس، يعني دوك الخدمات اللي كيقدموا لينا في لوطيل الاول ماشي هما الخدمات اللي كيقدموا لينا في لوطيل الثاني. يعني على وديت دوك لي سيرفيس اللي كيعاودوا عليهم مزيانين غادي نمشي انا لوطيل الاول، حيت مثلا كيعاملوني مزيان، كيديروا ليا هذا دي بروميسيون شي حاجه، يعني دي سيرفيس احسن من لوطيل الاخر، يعني شي حاجه كتميز بهذاك لوطيل ما كاينش عند شي حد اخر. او لا اون افونتاج كونكورونسيال كاين عند واحد لونتربريز كتميز بها ما كاينش عند لونتربريز الاخرى. يعني هاد لافونتاج كونكورونسيال نقدروا نعتبروها مركز قوه، وبسبب هاد لي زافونتاج كونكورونسيال نقدروا نواجهوا لي كونكورونس ديالنا، يعني المتنافسين ديالنا نكونوا احسن منهم حيت كنتميزوا عليهم بهاد لي زافونتاج. من بعد des avantages concurrentiels durablement défendables. يعني دابا مايكل بورتر قالك لا استراتيجي هي الفن، واحد الفن كنبنيو به لي زافونتاج كونكورونسيال ديورابلمون ديفوندابل، يعني هاد لي زافونتاج كونكورونسيال خاص تكون عندنا دائما، ما يجيش واحد النهار ونفقدوا دوك لي زافونتاج كونكورونسيال. يعني بسبب هاد لا استراتيجي كونكورونسيال الدور ديالها انها تحافظ لينا على هاد لافونتاج كونكورونسيال يبقاو عندنا ديما. نشوفوا من بعد une stratégie doit permettre à l'entreprise de construire, garder et développer un avantage concurrentiel. يعني لا استراتيجي كيتوجب عليها تخلي كاع لي زونتربريز انهم يبنيو ويحافظوا ويطوروا في لافونتاج كونكورونسيال ديالهم. lui consistant de faire face à la concurrence. يعني كما قلت قبيله لافونتاج كونكورونسيال كتمكننا من faire face à la concurrence، اننا نواجهوا المتنافسين ديالنا لي كونكورونس ديالنا. La notion de la stratégie concerne alors les moyens mis en place par l'entreprise. يعني هذا المفهوم ديال لا استراتيجي كيتعلق بدوك لي مويان، يعني الوسائل اللي وضعتهم واحد الشركه afin d'atteindre les objectifs stratégiques. علاش وضعت هذوك لي موين، علاش وضعتهم لونتربريز؟ قالك باش تحقق دوك لي زوبجيكتيف
اللي حددوهم لي ديريجون، يعني المدراء ديال ديك لونتربريز. il se peut se créer un positionnement favorable، وباش هاد لونتربريز تخلق واحد البوزيسيون فافورابل، يعني واحد الوضعيه ملائمه وحسن من الكونكورنس ديالها، يعني حسن من الشركه المنافسه ليها. بوزيسيون فافورابل بحال يعني انا كاين لونتربريز ا وكاين لونتربريز بي. بوزيسيون فافورابل كنقولوا بلي لونتربريز ا احسن من لونتربريز بي، حيتاش هذيك لونتربريز ا كتميز عندها بزاف ديال لي زافونتاج كونكورونسيال، يعني كنقولوا راه البوزيسيونمون ديالها فافورابل، يعني جد راقيه. هنا في التحت ميتيير اي اوبجيكتيف افونتاج كونكورونسيال بيرسبكتيف دو ديفلوبمون. هنا بحال الا البروف وضحات فيه داكشي اللي عاد قلنا في هذا لا نوسيون الاخر. يعني ميتيير اي اوبجيكتيف، من بعد ما كنحددوا دوك لي زوبجيكتيف ديالنا خصنا نكتسبوا دي زافونتاج كونكورونسيال اللي غادي يعاونونا نحققوا دوك لي زوبجيكتيف. ملي كيكون عندنا دوك لي زافونتاج كونكورونسيال هادشي كيدي لينا لواحد البيرسبكتيف دو ديفلوبمون، يعني نحو واحد التطور، كنزيدو كنطوروا بسبب هذوك لي زافونتاج كونكورونسيال. هنا غادي نشوفوا مجموعه النقاط اللي خرجات بهم كاع هاد لي ديفينيسيون اللي شفنا من قبل. chaque des définitions précédentes est différent، يعني قال لي كاع هاد لي ديفينيسيون اللي فاتوا مختلفين، mais de nombreux points clés ressortant de même de ces différentes approches. يعني هاد لي ديفينيسيون اللي مختلفين خرجوا لنا دي بوين كلي اللي هما لا استراتيجي est un choix d'orientation forte، يعني لا استراتيجي هي واحد الاختيار ديال التوجه قوي dépendant du temps، يعني خلال واحد الفترة زمنية معينة. les objectifs importants à atteindre découlent de cette stratégie، يعني les objectifs اللي بغينا نحققو كيكونوا نابعين من هاد لا استراتيجي، يعني منين جبدناهم كنجبدوهم من ديك لا استراتيجي ديالنا. النقطة الثالثة les ressources et moyens nécessaires pour atteindre ces objectifs sont aussi définis par la stratégie de l'entreprise، يعني دوك لي ressources و لي moyens nécessaires، يعني المصادر والوسائل الضرورية باش نحققوا دوك لي زوبجيكتيف فين كنلقاوهم ولا كيفاش كنحددوهم. كتكون يعني هاد لا استراتيجي دو لونتربريز، يعني الاستراتيجيه ديال الشركه هي اللي كتحدد لينا دوك لي ريسورس ولي موين باش غادي نحققوا دوك لي زوبجيكتيف. النقطه الاخرى والرابعه la stratégie intervient au croisement du ressources de l'entreprise et des opportunités de son environnement، يعني la stratégie intervient، la stratégie كتدخل في لو croisement، يعني كتدخل في واحد التقاطع ما بين اش و اش. le croisement des ressources de l'entreprise et des opportunités de son environnement، يعني فاش كيحدث واحد الكروازمون يعني واحد التقاطع ما بين دي ressources nécessaires اللي هي المصادر ديال l'entreprise و دي opportunités de son environnement، يعني الفرص اللي كتكون عندنا في البيئة ديالنا اولا في البيئة ديال ديك الشركة، ديك الساعة اللي كتدخل لا استراتيجي فاش كيكون داك التقاطع، يعني واحد الكروازمون ما بين لي ressources ودوك لي زوبورتينيتي. بالنسبه لهنا غادي نشوفوا لي نوسيون لي على استراتيجي، يعني دوك المفاهيم اللي كيتشابهوا مع لا استراتيجي ولكن ماشي هما لا استراتيجي غير كيتشابهوا ليها. اول مفهوم غادي نشوفوا لا ميسيون. لا ميسيون بروبر فوندامونتال دو لورغانيزاسيون، يعني هي واحد الغايه مفضله عند الشركه. en rapportant avec les valeurs et les attentes des parties prenantes، يعني هي كتعلق بدوك القيم والتوقعات ديال لي بارتي برونون. لي بارتي برونون يقدروا يكونوا لي كليون، لي فورنيسور، لي كونسوماتور، لي ديريجون etc. il s'agit de la raison d'être de l'entreprise، يعني هي السبب باش كاينه هاد l'entreprise، يعني السبب التواجد ديال هاد l'entreprise. المفهوم الثاني لا فيزيون و انتونسيون استراتيجيك. لا فيزيون هي بحال النظره،
ايتا فيتور السويت، يعني هي هاد ايتا فيتور السويت كنقصدو بها واحد الرغبه مستقبليه بغاتها الشركه. لاسبيراسيون دو لورغانيزاسيون، يعني هاد الفيزيون هي بمثابه طموح ديال الشركه، او لا بروجيكسيون دو لافونير، يعني تخطيط المستقبل. La politique, l'ensemble des actions proposées pour aboutir à certaines décisions. La politique هي مجموعة من les actions، يعني مجموعة من les activités أو الأنشطة، يعني مجموعة من les activités propose مجموعة من الأنشطة المقترحة pour aboutir à certaines décisions، باش ننجحو باش ننجحو دوك القرارات اللي كنا خدينا. La tactique regroupant les opérations à court et moyen terme، يعني لا تاكتيك هي كتجمع لينا دوك لي زوبيراسيون، يعني لو تاكتيك كيشكل مجموعه من العمليات اللي كيكونوا اكور اي موين تيرم، يعني اللي كيكونوا يا اما في واحد المدى قصير جدا او لا في واحد المدى متوسط. لا استراتيجي كونسيست دون سوكا لا سوم دي تاكتيك، هنا بين قوسين لا استراتيجي في هذه الحاله هي مجموعه من لي تاكتيك، يعني لا استراتيجي تساوي لا سوم دي تاكتيك، مجموعه من لي تاكتيك. لا فيناليتي ديزيني لو بيت ا اتياندر، لا فيناليتي هنا كتعني داك الهدف اللي كنا بغينا نحققه. لوبجيكتيف كونتيفيكاسيون و اتونسيون بلو بريسيز، يعني هي واحد شي حاجه بغيناها كنحددوها بكل دقه. لي كومبيتونس ديستانكتيف هما المؤهلات المتميزه، يعني ressources, procédés et aptitudes qui permettent d'obtenir un avantage concurrentiel، يعني هما مصادر وقدرات كيكونوا عندنا وكيمكنونا اننا نكتسبوا واحد لافونتاج كونكورونسيل. يعني مثلا نعطيكم اكزامبل، كاينه لونتربريز ا و لونتربريز بي، هادوك الموظفين ديال لونتربريز ا عندهم دي زافونتاج كونكورونس، ان افونتاج كونكورونسيل فاش في لي كومبيتونس ديستانكتيف، يعني دوك الموظفين عندهم مؤهلات متميزه، يعني مثلا عندهم ماستر، عندهم ديجا اكسبيريونس في الخدمه، يعني مواهب كيعطوا في الخدمه اكثر، يعني منتوجيه كبيره. دونك هنا كنستنتجوا بلي لي كومبيتونس ديستانكتيف كاينين في دوك الموظفين ديال لونتربريز ا، دونك سي ان افونتاج كونكورونسيل عند لونتربريز ا، حيتاش هادوك الموظفين ديال لونتربريز ا احسن من الموظفين ديال لونتربريز بي. بالنسبه لونتربريز بي الموظفين ديالها لي كومبيتونس ديستانكتيف ما كيتميزوش ما عندهمش لي كومبيتونس ديستانكتيف وما عندهمش مثلا الاكسبيريونس ايتترا. المفهوم الاخر هو لو كونترول. هنا غادي نكونوا سالينا هاد الفيديو، نلقاكم في الفيديو الجاي نشرحوا فيه داكشي اللي بقى، لي زوبجيكتيف، لي كومبوزون ديال لا استراتيجي ايتترا. يلا نخليكم، كنتمنى تبقاو بخير وعلى خير.